صقور الجو العربية تحييكم وتقدم لكم إسقاط طائرة F-5 الإيرانية فوق مياه الخليج العربي. ارتبطت ذكريات طيارين الأبطال في معركة الفاو الأولى مع قصة قتال جوي حين تمكن أحد صقورنا الأبطال من إسقاط طائرة إيرانية نوع F-5 تحطمت فوق مياه الخليج الإقليمية الإيرانية، وتمكن الطيار من القفز منها. كان للطيار العراقي البطل موقف نبيل تحلى بمواصفات الفرسان والأخلاق السامية التي تمتع بها والمروءة، وسوف تأتي في متن القصة وكيف تعامل بطلنا مع الطيار الإيراني بعد أن قفز بالمظلة حتى لامس مياه الخليج في لحظة إنسانية رائعة وموقف من مواقف قواعد أي اشتباك جوي. تلك الأحداث يرويها طيارنا البطل بالتفاصيل. كان دور القوة الجوية العراقية في معارك الفاو هو تقديم عمليات إسناد جوي لقطاعات الجيش العراقي في معركة حرب الفاو الأولى والثانية، حيث قدمت أسراب القوة الجوية العراقية إسنادا جويا متميزا وبنوعيها من الأسراب المتصدية والهجوم الأرضي والدفاع الجوي في حرب طويلة منذ بدايتها الأولى. ومن هذه العمليات هي إسقاط طائرة إيرانية نوع F-5 لتعد انتصارا جويا جديدا يضاف إلى سجل انتصارات القوة الجوية العراقية. كانت معركة الفاو الأولى في شباط عام 1986 حين يتمكن الجيش الإيراني من احتلالها انعطافة كبيرة، حيث فتحت الطريق لانتصارات متتالية في حرب الخليج الأولى. كان السرب 67 مجهزا بطائرات متصدية نوع ميج 23 MF، ومتمركزا في قاعدة علي بن أبي طالب عليه السلام في الناصرية، وقد تم فتح مفرزة من 4 طائرات في قاعدة الوحدة الجوية في الشعيبة القريبة من البصرة. كانت الأحداث تتسارع في جبهات القتال، وطيارينا يراقبون تلك الأحداث بشغف عبر وسائل الإعلام ووسائل الاتصالات العسكرية. ففي الساعات الأولى من بداية هجوم قطاعات الجيش في الفاو تم إبلاغ طيارينا قبل فترة من بداية الهجوم عن الاستعداد لإسناد قطاعات الجيش بجهد جوي. وفي بداية الساعات الأولى للهجوم قدم إسناد جوي لطائرات اليوشن في ليلة 10 إلى 12 من شباط عام 1986 كحماية لها لقيامها بإلقاء القنابل على القوات الإيرانية تمهيدا للهجوم. وكذلك تم إلقاء قنابل التنوير لقطاعات الجيش المتقدمة للصولة والهجوم الكبير ضد القوات الإيرانية التي تحاول احتلال الفاو. وفي اليوم الثاني من معركة الفاو الأولى في شباط عام 1986 كلف بطلين من طيارين البواسل بواجب دورية مسلحة لحماية قطاعات الجيش البرية المتقدمة لتحرير الفاو من القوات الإيرانية، وذلك تحسبا لأي عمل عدواني واحتمالية تعرض قوات الجيش لضربات جوية إيرانية معادية. كان موقع دوريتهم فوق منطقة خور الزبير،
وكان الرقم 2 الطيار ميم نون في التشكيل وبوضع تشكيل قتالي مفتوح Flight Position وبارتفاع 2 كيلومتر. أبلغ مسيطر المقاتلات التشكيل بوجود طائرة معادية تخترق الحدود باتجاه الفاو حيث عبرت شط العرب وبارتفاع منخفض. أبلغ طيارنا مسيطر القاطع بأن الطائرات المعادية ستكون ضمن منطقة الواجب إذا كان دورانها إلى اليسار. بدأ بالانحدار التدريجي محاولا تحقيق رؤية بصرية مع الهدف، وطلب من الرقم 2 الطيار ميم نون التركيز لمشاهدة الهدف. عندها قام الطيارين بزيادة السرعة من 780 كيلومتر بالساعة إلى 900 كيلومتر بالساعة ليكون بارتفاع 1 كيلومتر باتجاه 70 درجة. كانت اليابسة إلى اليسار ومياه الخليج على اليمين. عندها تم فتح زر تشغيل الأسلحة سويتش أون لتهيئة منظومة الصواريخ واستعدادا لهجوم جوي مرتقب. وعند الاستمرار بالانحدار حتى ارتفاع 500 متر شوهد الهدف المعادي بصريا بالوهلة الأولى. كانت الطائرة المعادية من نوع F5 وهي في حالة دوران باتجاه 70 درجة، وكان تشكيل طيارين فوق الهدف بمسافة 1 كيلومتر. كانت الطائرة المعادية بارتفاع 50 متر تقريبا، وبزيادة معدل الانحدار أصبح الهدف أمام أحد طيارنا بمسافة 700 متر عندما بلغت سرعة طائرته 1000 كيلومتر بالساعة. تمت ملاحقة الهدف بتقرب خلفي والانحدار بنفس ارتفاع الطائرة الإيرانية المعادية والذي كان 30 مترا. وعند التقرب من الهدف المعادي لمسافة 400 متر في قتال التحامي أطلق صاروخ R-60 من الرقم 1 نحو الهدف لتصيب الطائرة بفوهة النفث المتحرك الأيمن. وفي تلك اللحظة بدأت الطائرة بالتسلق الحاد إلى 1400 متر. عندها غادر الطيار الإيراني الطائرة بالمظلة. هنا يتجلى الموقف النبيل للطيار العراقي تجاه الطيار الإيراني، حيث يقول: شاهدت طائرة العدو بعد إصابتها بصاروخ طائرة ميج 23 MF في فوهة النفث لطائرة F5 الإيرانية. تسلق إلى ارتفاع 1400 مترا وتمكن من القذف. بعد قليل شاهدت مظلة الطيار تفتح في السماء. قمت بتقليل سرعة طائرتي بتحويل جناح الطائرة إلى 16 درجة للسرعة الواطئة. وصلت بالقرب من مظلة الطيار الإيراني وقمت بالحوم قريبا منه للتأكد من سلامة وصوله إلى سطح الماء. لقد عملت دورانين حول المظلة بسرعة بطيئة، وكان بإمكاني أن أسدد عليه بمدفع طائرتي وأقتله، لكن هذا الأمر لا يعد من البطولة لأنه فقد وسيلة الدفاع عن نفسه. وأردف بطلنا قائلا: لقد استجمعت كل قيم البطولة والفروسية التي قرأتها أو سمعتها أو شاهدتها أمام ناظري في اللحظات الأولى من الموقف. لقد جاء في بالي حديث الرسول صلى الله عليه وسلم: العفو عند المقدرة. حضرت أمام ناظري شجاعة الفارس العربي المسلم وقواعد الاشتباك. بعد أن تم إسقاط الطائرة المعادية نظرت إلى ساعة المقصورة فوجدتها تشير إلى 3 مساء، وكان موقع إسقاط الطائرة شرق ميناء البكر 10 كيلومتر داخل المياه الإقليمية الإيرانية. هذه هي بطولات رجال القوة الجوية العراقية، وهذه هي مآثرهم الخالدة، فهم مثالا للشجاعة والإنسانية الحقيقية، وستكون ملاحمهم دروسا بليغة في الإيثار والقوة والصبر وبذل المستحيل لحماية الوطن. المجد كل المجد لصقور الجو الشجعان، والرحمة لشهداء العراق، والخزي والعار لكل عميل يحاول النيل من بطولاتكم يا رجال البطولات. مع تحيات صقور الجو العربية.